بالنسبة للملابس الخرجة واش عندنا؟ حجابات، كل وحدة تدي 3 حجابات ولا 4 على حساب حالتها كما قلت لكم قبل. الخمارات حاولوا تدوا الألوان اللي يطيحوا لكم مع كلش، كيما الأسود، ال gris، الأبيض، ال beige، ال marron. même les sacs ليس ادوها ألوان في الخمارات، ادوها ألوان في les sacs باه يطيحوا لكم مهما تعودوا قد تشرو خلاص. عندكم porte-monnaie، عندكم veste خفيفة، ودو veste شوية قليظة للشتاء ولا manteau. عندكم تقاشر، عندكم عباية ديروها عباية شابة تاع اللي عندهم حجرين هذوك تاع الأعراس ورا كاش مناسبات، وعباية simple عادي تاع خرجة. عندكم les parfums، ادو وحدة بيضة وحدة noire. عندكم pochette اللي راح نديروها مع التصديرة تاعكم، خيروها في لون يعود مع الصنديلة اللي راح تلبسوها في العرس صح. عندكم حجابات تاع شتاء ثاني، ادو 2 ولا 3 على حساب، وراها كل وحدة على حساب. اللي راح تزوج في الشتاء تدي حوايج الشتاء، اللي راح تزوج في الصيف تدي حوايج تاع الصيف. عندكم سروال تاع jean و les liquettes، اللي راح تلبس liquettes jean وسروال، واللي راح دير حجاب راح باينة تدي على حساب الحجاب، معناها كل وحدة تشري على حساب حالتها. عندكم النقاب والعجار، اللي راح دير نقاب تدي نقاب، اللي راح دير عجار تدي عجار، اللي ماهيش راح ديرها يباينة ما تديهمش.